معلم. مدير اعلى من الصف. ايوه كان في الاردن مضبوط، بس ما بعرف انك وظفته ماليه يعني. اشتغل في المالية. هو كان معلم. دكتور بتعرف مرة رحت انا وياك على الكامب والبيوت العين الالمان. بدنا نحاول نرجع لهم بشيء مرتب. شوف اسمع، هلا ركزوا على اذا في اشياء كبيرة على بقدار. اعطيناها، اعطينا ثلاث شغلات بس.